اليوم أهلنا في فلسطين بحالة صراع مستمر مع اليهود. هل يجوز شرعا إذا أمسك أحد أهلنا بيهودي هل يجوز أن يقتل؟ هل يجوز إيش؟ يقتله يعني يقتله. هل يجوز أن يقتل يهوديا؟ إيه. يقتله وين؟ هنا ولا هناك؟ هناك. يا أخي أنتم ما عم تشوفوا أنه لا يقتل يهودي إلا ويقتل مقابله عديد من المسلمين؟ ما رأيتم هذا؟ القتلى من المسلمين أكثر ولا من اليهود؟ هو من المسلمين، لكن لابد يعني من الشغلات هاي حتى يعني نوقع في قلوبهم الرعب. لا مش لابد هكذا. إلى متى يعني؟ لابد مش هكذا. أوردها سعد وسعد مشتمل. ما كذا يا سعد تورد الإبل. تصور هلا أنت إذا بقي الحال هكذا شو بتكون النتيجة؟ المسلمين عم يتفرجوا والفلسطينيين عم ينذبحوا، شو بتكون النتيجة؟ يقتل يهودي ويقتل مقابله 10 ويسجن الألوف، شو بتكون النتيجة؟ يكون انتصار على اليهود؟ مو هذا هو الطريق. الحقيقة أن المسلمين الآن أخطأوا طريق الجهاد. الجهاد يبدأ بجهاد النفس كما قال عليه الصلاة والسلام: المجاهد من جاهد هواه لله. لا أقول الحديث المشهور على ألسنة الناس: رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. هذا حديث ضعيف، لكن يغني عنه الحديث الصحيح، وهو قوله عليه الصلاة والسلام: المجاهد من جاهد نفسه لله.